شوفي طلع على الشجرة هذه. هذا كله على father كبدان وخربان. ايه هذول بيرجعوا. ها؟ أهلين، كيفكم؟ شو كيفكم؟ صباح النور، كيف شو أخباركم؟ كل شيء منيح عندكم؟ This is the first car that I've been totally in love with. In every way, ما في shape, or كهرباء، form. بس البيت منيح وما فيش إشي تضرر عندكم؟ Solid performance. Hasn't driven it. You just have to drive لا. it and believe it. The 2013 Chevy. الحمد لله كل شيء تمام. دار عمي بالمي. Available at participating dealers on Amazon. شو بالماي؟ السيارات لفوق للشبابيك. السيارات كلها في طايشة. Total range based on 98 mpge electric and 35 mpg city 40 highway. ها؟ Actual range varies with conditions. الشجر مخلع. ما قدرناش ندخل. ما نقدرش. مي، البوليس واقف بطلع الناس اللي ضلوا بالبيوت، قاعد بطلعهم. طلعوا الباكستانية في ال boat. بطلعوهم بقوارب. This morning, Anthony Hayes is with the Port Authority. Give us an update on, first of all, the airport. They're also كل الخراب على father كبدانه. كل الخراب على شارع دار عمي، هذا الشارع father كبدانه خربان. شوف هذا طالع في الشورت، هذا هو كلبه. يصور، عيط عمه على بيتهم يا حرام، شو عيط. لسه الموج عالي، بتعرف عمي، شوف البحر. Wow wow. فيش هوا بس المية لساها عالية. شوفي احنا على الشارع شايف البحر عتبالنا كثير، يعني عالية المي. Open those back up and carriers start operating again. And we were urging travelers to check with their carriers, and more importantly, مش فاهم. the media were urging travelers not to ولك المي ما نقدرش ندخل الشارع، الشارع كله مي. شو ماي؟ بحر. بحر. بحر رايح. هسه بدر كيف قاعد بطلع الناس بقوارب. Before we kind of catch up. بيوصلهم لاول ال father كبدانه، والسيارات كالبه، واللي شاحطها في بين الشجر. شو اسمه، تريلات كلبة، شفنا تريلات. وكل البوليس حوالي شارع اول شركه.